هلا. يا معود. هلا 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 هلا. خير، شكو؟ شكو؟ لا ماكو شيء، بس يلا راح نبدي. احسان احسان، هلا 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 هلا. ناهي ناهي، اريا اريا اريا، ناهي، هلا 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 هلا. ايش بيكم خبصتونا؟ ايش بيكم؟ ايش بيكم؟ يا اخوي شنو؟ شو انت دقم؟ شو الدقم؟ الدقم. مال قميص؟ لا، مال قندر. مال قميص طبعا. خلاص خلاص. نمشي اطلع يلا. رايح انا. اقول لك ناهي. عيني. انت تعرف بالمباراة، يومين مضيع لك واحد. منين نروح للاوضاع؟ اشتريت بس يلا. يا ابو حواس. بس كافي، بس بس بس. طلع مي؟ لا ماكو. طبعا هم زين منا، لو منا كان مديتك هنا. والله انا بيا حال. كيف حواري؟ الحوار نسي، دروح علمه نسي. اما علمه روح. طلعت هاي. يلا اسال مرة. شنو حوارك؟ كم كلمة بيه؟ كلمتين. كلمتين ومحافظة. ركز وياي، اول كلمة بيها الف. لا، بيها 500. امشي امشي. بيها 500 شنو صايرة فاني؟ يبا هسه ما قلت لي منين اروح للاوضاع؟ لطش لطش بالاوضاع. دروح. ايش بيكم؟ انا صدق احكي وياكم. قال ابو المثل وما صدقته. ايش قال؟ ايش ما ادري انت وياه انا قادم. نمشي يلا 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 يلا. ها عيني ها. هلا. لا لا. يلا عيني يلا يلا قاسم يلا يلا خلينا نمثل يلا. هاشم هاشم. لك حقير. تعال تعال تعال. هاي على من؟ مكروه. شنو هاي؟ ها غير فرقة تعبانة. تعال مثلي وياها. لا. خالي. ها خالي وياي؟ ويا بدون زحمة عليك. هسه ترى رجال شيباته كبير. روح بالبيت، سوي قوري شاي، اقعد يم الصوبة، جاي تمثل شنو؟ استاذ ناهي. عيني. انا مو على مودك جاي. على مود ما لعب. على مود هاي الناس الطيبة. كذب، مو على مودكم، على مود الراتب. بس تدرون مو انتم جايين على مودنا، احنا جايين على مودكم. شنو هذا؟ ها؟ تفضل استلم. ابو ثرب لابس قاط يابا. مال قاط انت قونيه جنفاص من الوكيل زايدة عليك. اي بس على عنادك. اول مرة اشوف دب يرقص. كل احنا قوطنا على قدنا اشتريناها، بس هو تفصال. وانا اكو قاطي قدله. فصلوا له قماش مال لافتات. الكل ينسحب، ما حد يبقى هنا، بس انا ابقى هنا. اليوم اراويكم مناني، اعلمكم مناني. بسيطة، وين تروحون؟ بسيطة. ناطور. ابويا ضامن؟ ناطور، ايش جابك هنا؟ ابويا ما عاونا تخلص المشاكل بيننا وبين جماعة بحري، جاي تعيدها من جديد؟ وخلي المشاكل ما تخلص، واذا ما خلصت يا ابويا. ابلي، اذا صار شيء عليك لو على نشمي، ترى هاي الشغلة ما تخلص، وتظل الدموم للدوم. خلها، خلها الدموم تظل الدوم، انا اريد هالدموم تظل الدوم حتى راويهم يا هنا طور بن ضامن، الهذا نشمي بن بحري وجماعته كلهم. ابني، هسه الولد وصل لاهله وانت خابص روحك على خالك. ما اروح ابويا، ما اروح انا، انتظر هنا لو 100 سنة، وين يروح مني؟ اسمع، هاي المنطقة حد بيننا وبين جماعة بحري، لا هم يطبوا لها ولا احنا نطب لها، فلا تزيد المشاكل وقوم وياي. يلا ابن السبع، يلا قوم. يلا. يلا قوم. العناد على من؟ قوم. يلا قوم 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 امشي. خايفة؟ مو ابويا وعمامي كلهم جاي يدورون علي وعليك وتقول لي ايش بيك خايفة؟ هاي فوق زينيتي؟ والله ما تقول لي شنو يا زينيتك؟ مو جبت لك رسالة غرام من اخوي؟ صدق العتب مو عليك، على ريحان. شلون يدز الرسالة بيدك؟ هسه لو يلزموني اهلي شو اقول لهم؟ احبه، ماكو حب؟ لا اكو حب، ويبقى الحب العراقي يابا. احبه، مو هو مسلسل تركي صاير لي الاسمر وتريد نصير لنادين. انت مو تعرف اهلي ولك عداوة. يا عداوة كلها فرقاعه، اي فقاعة. ايام قلائل وينتهي كل شيء ويرجعون قلب على قلب. الله وكيل يا معود يا فقاعة، 6 اشهر الهوانات تدق وتقول لي فقاعة. امشي امشي، روح لهلك وانا اروح لاهلي احسن. والمكتوب تريدين ولا لا؟ شلون ما اريد المكتوب؟ عيوني اسمي بدو اروح لك، اعطيني المكتوب. وروح ابوي ما تجي المكتوب. اعطيني المكتوب. ورحمة يمه. منو؟ البلدية. ايش فيه؟ ايش فيه؟ وين صرت؟ البلدية. وين صار؟ ريحان ما تقول لي اخوك في جيبه اللي جاي؟ ما ادري طار، ما ادري يا ابوي. ابني هالمنطقة حد بيننا وبين جماعة ضامن، هو يعرف كل زين وانا متاكد ما يدخلها. ابويا الا اقول لك انا وديت نشمي الذهب بالناطور لجل ما يودي لها رسالة. شلون ولك شلون؟ اي ابويا اي انا احبها. تحبها؟ ولك تودي اخوك للموت تقول احبها؟ ليش ولك ليش؟ وانت المثقف والمتعلم والتفتهم تقتل اخوك بيدك. ما حد قتلنا وراح يقتلنا غيركم يا ابويا. ها. ما تقول لي علي من هالطلايب وبيا داعي نتعارك وياهن على من؟ ولك انت جاي تقنعني وتقطع روحك، لا تقول لي على من، قل لي ياهر بدأ اول مرة. ابويا الله يخليك وقفتنا هنا نسوي مشاكل، خلينا نرد لهن. ابني انا ما اريد المشاكل، هسه تروح البيت ضامن تجيب اخوك ليش وتجي؟ لا تقوم الدنيا على راس ضامن وراس بنته. نشمي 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 وين صرت؟ نشمي نشمي يا نشمي، اخ يا نشمي. بعد ابوي ايش قال؟ ايش قال؟ خشمي. قرت عيني على هالسالفه. امشي امشي روح لهلك وانا اروح لاهلي. الرسالة تريديها لو لا؟ لا بس تعرف ليش ضام الرسالة كان ارتاحت. عيوني نشمي تدري اروح لك نشمي، انطينا الرسالة نشمي. شوف الرسالة بيها اشياء جميلة فقدت. يا ضامن خويا اخوها تاكسي. خويا نعطوك. خوال خواج ولك استلم رسالة لاختي برض الحرام. شاش منطيها ما ادري ايش منطيها رمانه. هي رسالة. هالشي زايد ثلاثة شي. شايف ذاك المربع؟ شفته. راح ادفنك بيه. انعقج. عقجت عين ابوي. خويا ناطور ما يكفيكم دفين، ما هذا صاحبك وصديقك. ولك ما خلوا مكان للصداقه، نزعوا المحبة من قلوبهم. هو من البداية انتم اللي سديت الشوارع واستلمتونا من السطح، جيبه ما جيبه من البداية. هالشي زايد ثلاثة شي. ما جاي نتعاتب احنا، جاي نتكاتل. حدد بيا سلاح راح تنقتل. يا سلاح كانت سلاحك وين؟ انا ما احتاج سلاح، ايدي هي سلاحي. هلا العراق يختار الحياة. خويا ناطور احلفك بداعة ابوي اترك هاي السالفة وانا وعدك ما اخذ المكتوب. ولا حكاية. ليش؟ ولا كلمة. ولك فضحتينا. ما لقيتي واحد تحبينه الا بن عدونا، الا نشمي بن بحري. نزل ايدك يا ولد، قاعد اشوفك ترى. نزل ايدك، اختك ذهب وشريفه واحطها على راسي، الله شاهد اختك ما عندها شيء وياي، اختك ويا اخوي. هسه غير يسكت ابو لسان. ولك خويا ولك بويا. خلاص خلي يجي اخوك يواجهني وجها لوجه. اخوي ما يجي، واخوي مثقف وعنده شهادة كبيرة، كربريوس. شنو عنده؟ كربريوس. وانا شنو يا باش قالك وزارة المالية وعيني على السلم؟ هو ما سلم؟ السلم مو ما سلم. هو سلم. السلم مو ما سلم. ما سلم. سلم مو ما سلم. هو سلم. سلم مو ما سلم. هو سلم. سلم مو ما سلم. ما سلم. سلم مو ما سلم. سلم والما سلم يطب طوب. وبعدين ايش دخل الثقافة بالطلايب؟ ولكن المثقفين ما يحبون الطلايب يا ناطور. خلاص نزلك انت مكان اخوك. مو مشكلة، خليك تروح لاهلها وانا وياك نتعارك. ماشي روحي. بشري ابوي قناطور ما يخلف وعده، راح نتذابح. هلي هلي. يا صار الصدق يا ناس يا عالم. تدري انا ايش كثر مقهور عليك لين راح اقتلك. يا طور، انت ليش تريد تقتلني؟ اخي رامتك دم. ولك انا ما مقهور اذا اموت، لين كل شيء شفت بحياتي. شفت الملابس العسكرية بانواعها، شفت الهاونات من 60 ملم فما فوق، شفت الدبابات الطيارات بانواعها. احنا جيل الستينات والخمسينات، اذا نموت ما يهمنا، لان كل شيء شفناه بحياتنا خالي. ولك انا مقهور على اخوي يريد يتزوج اختك على سنة الله ورسوله، انت ليش ما توافق؟ اوافق شنو؟ مشاكلنا هواي، طلايبنا هواي، على كل شيء نتعارك، على كل شيء نتقاتل، يا يقدر يحلها؟ القانون يحلها، اذا انت وانا رضينا بالقانون، القانون يعطينا حقنا وزايد. وافق يا ناطور، وافق يا اخويا. اذا انا رضيت وانت رضيت، هاي الناس اللي قاعدة ترضى، هاي الناس اهلنا وناسنا وعراقنا. يا ناس يا عالم، ترضون بالقانون؟ الناس موافقة، بقت بس انت. وافق يا ناطور، وافق يا اخويا. العركه هواي اسهل، نقبر حتى قبر. خلينا نتقاتل، نتذابح، نتقاتل، ناطور ابشرك، ولك مطرة ديوشه. أنا أسد، أنا أسد، أنا كائن فضائي، أنا أسد، أنا هنا. تتفق ويا الغربة علي؟ بس ايدك، أنا ما أتفق ويا الغربة على ناسنا وهنا. كان هذا بالاطفاء ايش عنده هنا؟ أنا أسد، أنا أسد، جئت عبر المجرة الكونية. عمو احنا ما نفتهم من عندك، حول للعراقي. انتظروا ريثما تصل الترجمة الكونية. عرفت، هذا من جماعة ريثما. بويا قلنا لكم سد الحدود، سد الحدود، سد الحدود. جاي الحرايق والطلايب منين تجينا غير من وراء الحدود. اسمعوني جيدا، لقد جئت بطلب من مجلس عموم نبتون لنأخذ عينة من أقدم بقعة على كوكب الأرض، ألا وهي بلاد النهرين. الله يكون بعونك بلاد النهرين، بس ياخذون من عندك ما يعطونك. الله أكبر، هاي ما صار ولك. لا أريد جدلا، لم يبقى من الوقت إلا 40 ثانية. العد التنازلي 10 9 8. Ladies and gentlemen, attention please. To Neptune people. انتباه رجاء إلى شعب نبتون العزيز، استطاع ابنكم ZOM من جلب العينة البشرية من بلاد الرافدين. الرجاء التحول إلى النطق باللهجة العراقية وإظهار حسن الاستقبال للعينة البشرية الجديدة. شكرا لكم. Ladies and gentlemen, attention please. انتباه رجاء إلى شعب نبتون العزيز، استطاع ابنكم ZOM من جلب العينة البشرية من بلاد الرافدين. الرجاء التحول إلى النطق باللهجة العراقية وإظهار حسن الاستقبال للعينة البشرية الجديدة. شكرا لكم. شنو؟ مجلس عموم نبتون قرر مجيئك هنا عينة من كوكب الأرض. وعينة شنو الدور؟ احنا نتوقع راح تصير حرب بين كوكب الأرض وكوكب نبتون، ولذلك جبناك هنا. وانا شنو عيني؟ ايش لقيتوا عندي؟ راجمة لو فتحة دكان مال أسلحة. هلا. نعم. تعال. تعال بعد فيني جاي. عبد ولي. تعال ايش بيك؟ امشي. هلا. لا. خفف ثقيل، هاي الحرب المتوقعة. امشي، يقول لي خلني اتزوج، ما تستحي؟ رجال ايش كبرك، ايش قدك، رجليك مدندنات بالقبر، بعدين تعال اقول لك انت منين عرفتني؟ انا مرة ارضية عراقية، انت رجال فضائي نبتوني، اني هيله هيله بنت حسان تشياد على سن ورمح. هيله بنت حسان تشياد؟ نعم. الوقت يداهمنا، اذا ما نتزوج انا وياك راح اضطر ازوج بنتي الى عينه بشرية جاية بالطريق. واني شنو؟ ما اتزوجها للخير وبئس المصير. شوف اقول لك، اذا ما ترجعوني لاهلي ترى تصير بيكم مصيبة كلش كبيرة. هيله. نعم. لا تصيرين قاسية. وقاسيه؟ ارجوك. شنو؟ مو انا ابو ابوي يستلك. وسلقتهم. بعد ما اقدر اقاوم، ما اقدر اقاوم حبك، ما اقدر. عسل عساكم ان شاء الله. صار لنا ساعة ما ادري ساعة ونص من شافني يقول لي ما اقدر اقاوم حبك. شنو انت عيوني؟ فضائي نبتوني لا مدبلج. الى روح ماما ما اقدر. يا وجعة امك. ما اقدر اقاوم. ما اقدر. ما اقدر. ما اقدر. بحدك. يقول لي ما اقدر اقاوم حبك. لعداني ايش اقول اللي جبتها من عمري 17 سنة واني اقاوم الجوع والفقر والعازه، وانت فضائي نبتوني وما تقدر تقاوم. انت سالفتك مثل سالفة اهلنا بالخليج، يطلعون اعلان بقنواتهم الفضائية يقول جبنة لا تقاوم. ها انتوا الجبنة ما تقدرون تقاوموها، لعد شلون تريدونا احنا نقاوم اللي صنعها؟ اسمع فضائي، اسمع فضائي، اني احب زلمة من ربعي، رجال، وما احب غيره، افتهمت؟ رجل ارضي؟ ارضي، بس ما ثبت على ارض. 25 سنة وهو يفتر، جابها من نهر جاسم الجبل موت، وانا افتر وراه، ما خليت خلفي مال فيلق، ما رحت اسأل بيه عليه. كل هذا على مود يكون نفسه ونتزوج، بس ما كون نفسه اللي هسه وما تزوجنا. هسه انت جايني بعد 25 سنة نضال بالحب اتزوجك الك؟ انا ما اتزوج. أنا ما أتزوج غير آدم وبس، افتهمت؟ عندنا معلومات عن وفاء المرأة الأرضية. احنا حتى الوفاء، حتى الوفاء يوقف بالاستعداد قدام نسواننا. جبناها واقفة ويا الزلم، أبوي وأخوي وابن عمي وابن خالي هم يقاتلون واحنا نشد ونسعى وراسنا وراسهم مرفوعة. بعد اكو وفاء احسن من هذا الوفاء. اسمع فضائي، هسه تردوني لاهلي، هسه تردوني لاهلي، وهذا الكلاو حبيبي مال عينه ما عينه، روحوا لبسوه لغيرنا، فروه على غيرنا، ردوني لاهلي، ترى تالي ما تالي توقع على راسكم طرقاعه كبيرة اسمها العراق. هاي خوش تحكي، بس انا كل شيء ما افتهمت منه. هلا! يا ابوي. ولك ما تدري ايش بيك تبكي؟ انا ما خايف من الفضاء، بس يقول لك بالفضاء ماكو اكل بس حبوب. شاد همك على بطنك وعلى شيء؟ بطني طويلة ما اشبع الا قلت. افتح بلوتوث. وسهلا بكم على كوكب نبتون. نحن على مسافة قدرها 6000 ثانية نبتونية. انا شلون بهذا نيلز الكتني؟ شلون يلعب حمود، شلون يلعب حمود، شلون يلعب حمود. ماذا تريدون؟ ابو حول للعراق حول. انتظروا ريثما تصل الترجمة الكونية. ام ريثما شاوش دمر البلد غير جماعة ريثما. جاري التحويل إلى اللهجة العراقية الدارجة. يا هلا مرحبا. لا لا عمو لا لا، وين عمتني؟ وين؟ وين؟ سامي لو رجلي يساعدني هم شرد. ايش بيك؟ تعال عمو، انت مثلنا؟ لا انت ارضي، انا موبايل. انا نبتوني. شلونك حبيبي؟ كوكب الارض. لا تخاف عمو، لا تخاف، عبالك صخرة، لا تخاف حبيبي. الله، مبينين من كوكب الارض. شلون عرفت؟ شلح ملح مبينين. الشمس حرقتكم حرق، الله يساعدكم. واو، حتى ملابسهم تختلف، قميص حجري، بنطلون كاحت، كاحت من النوم. طبعا احنا كلش مقهورين عليكم كوكب الارض. ليش؟ خطيه كوكب الارض، شلون عايشين؟ الله يساعدكم، لا كهرباء، لا مي، لا اندومي، لا شبكة، شلون عايشين؟ على طاقة شمسية. على طاقة شمسية؟ ما اشوفه مقسم. مو مقسم، معطل. ليش على الطاقة الشمسية؟ مو انتم بلد زراعي وبلد نفطي وقاعكم حلوة وخضراء، حتى اتذكر كان قبل عندكم برنامج زراعي، الاغنية مالته تقول اتذكر، ها يا ارضنا يا ارضنا احنا لها وهي لنا، يلا ازرعوها واحصدوا منتوجنا به الغنى، يا ارضنا. واخر راح نفتح المي واخر. بالمناسبة هذا البرنامج كان كلش حلو، واتذكر مقدم البرنامج عنده كلام جميل يقول: عزيزي الفلاح، اخت الفلاحة، يعتبر زراعة الجاموس. هوش هوش. شنو غلطت انا فضاي ما اعرف. غلط عمو. شلون؟ الجاموس ما ينزرع، الجاموس ينشوي. يعني اكيد وصلت الفكرة. غلط، شنو ينشوي؟ عمو الجاموس حيوان يصير لونه اسود، يعيش بالبر وبالمي، يسمونه حيوان برمائي. برمائي، وصلت الفكرة. برمائي شنو؟ هو بالماء ويشرب ماء، يسمونه جاموس مبلل. ايه هو يشرب ماء، عشان يشرب سفن. نقول برمائي. اي برمائي يقصد يعني يعيش على اليابسة والتمج. هو تحليل يعني جزء. غلط عمو. شنو؟ مو الفاصوليا. لا شنو؟ اليابسة القاع. اليابسة، اذا تقول لي هيك اعرفها اليابسة، مبتدا وخبر، اعرفها، لان تصب على ولا تكذب على الثاني، والضمير مستهتر تعطينه انت، لان انت الحكي. لا والله انت المستهتر. ليش؟ انت شلون تحكي عن جاموسه؟ لا مو بيوصفها. هسه عوف الجاموسة، انا عندي سؤالين مهمة. بلي. قول لي هذا مقدم البرنامج وين صار؟ من هو؟ المقدم. صار عقيد. شنو مقدم؟ هو يقدم برنامج، البرنامج اللي هو سافر الجرمانه بتونس. كلامه صحيح؟ غلط يا غبي، جرمانه بتونس؟ بعد وين؟ بالسودان. هسه عوفونا والله من السكن، عندي سؤال مهم، كان يطلع بال title بوري بمي ونهر جاري يخبل. الحمد لله والشكر البوري موجود. اي الله يبشرك، والنهر؟ اسموه. لا على بابا. يعني هسه اروح الدجلة، اروح لسبح لو مشي. وينك دجله يا عمي؟ وزعوه قطع اراضي الا قلنا. يابا الله يساعدكم، يعني ينطبق المثل اللي يقول عليكم، كل من يمدد على قد دجله، اللي ينطي من رجله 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 رجله. احنا مقهورين عليكم، ما ادري الفلح مالتكم ليش عافت الزرع والتهتم معارض السيارات؟ ليش؟ يعني عافوا البيكمات والتهوا بالبيئة تشتغلوا ايش بيكم؟ قاعكم خضراء وحلوه، لو تعودتوا على الاستيراد، كل شيء مستورد، تعلمتوا على اكتيفيا والميزة والاغاريد، احنا شو؟ كل ما لازم البطل مال اللبن ما توبه. دمرت دمرت وقع لبن عليه. هي هاي صدريه مو قاعد. ليش هيك؟ يعني الفواكه والخضر مالتكم كلها استيراد، التفاح لبناني، البرتقال اردني، الرقي مصري، البندوره سورية. البندوره سورية يعني الطماطم. ايه بس العرموط كيوي. شنو فاكهة جديدة؟ ها؟ فاكهة جديدة؟ يا ابو الاثنين اللي تقشر، قشر من قال خذوها، قشر من قال. على العموم نتمنى لبلدكم الرفاهية والسعادة ان شاء الله. انا احب اهنيكم، احنا وصلنا الى هذا الكوكب بسرعة البرق. مستحيل، من الارض للفضاء ربع ساعة. طبعا. من باب الشرج للكراده 3 ساعات. يا بابا ليش مستغرب؟ بابا شنو انا جايبك بستوته؟ الله يخليك. بابا انا جبتكم عبر الطيف المغناطيسي، وهذا الطيف موديل حديث 2010. عمي لا تظل تكذب علينا. 2010 بالعراق تارسات المعارض ما حد يقلبها، الرقم اغلى من السيارة صح. الرقم اغلى من السيارة. ايه احنا كل شيء بالمقلوب. عكس العالم. ايه. الله يساعدكم. صدق على طاري المعارض، فد يوم تاجر سيارات جا ولد، فالسيستر قالت له مبروك جاك ولد، قال له لا عفوا تراب. لان بعده zero. وين باسمه؟ عمو فد يوم واحد راح للطبيب. نعم. قال له دكتور خشمي مسدود، قال له طب الفروع. حلوة، اسأله طخت يوم فضائي. عمو فد يوم جماعة هم سبعة. نعم. صاعدين من الشقة. ايه. واحد من عندهم نايم بالشقة. نعم. هم سبعة. ايه. من الشقة؟ هم سبعة. دقيقة والله ما افتهمت، خلي افرمت نفسي. دقيقة والله عيد. عمو فد يوم من شقة. ايه. هم سبعة. ايه. هم طبعا من امه. هم سبعة. يابا كلبت؟ ايه سبعة. هم سبعة. ولا سبعة، شو يحكي؟ ولا سبعة تصير بثمانية. يابا فهمنا، منشأة بيها سبعة. اي عمو هم سبعة. وين واقفين؟ بالمنشأة. زين. مو واقفين. وين؟ قاعدين بالمنشأة. انت كلبت المنشأة، تكمل؟ هم سبعة. سبعة شنو فريق هم؟ نكمل؟ عمو هم بالمنشأة. بس هم سبعة. شو يسوون؟ بالمنشأة. قفل برمج. بالمنشأة. اسألك سؤال؟ قول. اكو بالفضاء كليتية حنطق هنا؟ لا ماكو. عمو فد يوم واحد ضربته الشمس راح جاب اخوته. حلوة حلوة اسأله طخت. هم سبعة. ما فيك. عمو زين انت سامع النكتة مال الطلي اللي قال لا لا. شنو فزت؟ مبروك. اشكرك. شنو الهدية؟ شنو طلي؟ طلي. صراحة أنا جدا سعيد، يعني تعرفت على الشكولات هاي الحلوة والله. كل سعيد، أحب أهنيكم، احنا وصلنا بسرعة البرق لهذا الكوكب، أي شيء تحتاجوه بهذا الكوكب أنا موجود، وهذيك الغرف مالتكم. عمو؟ هذيك الغرف مالتكم. زين يا عمو وينها؟ هذيك الغرف. حبيبي الشطار، أنا مضطر أروح لأن عندي التزامات. الله وياك. بس ما تعرفنا على الاسم. أنا اسمي ناطور. وأنا اسمي زد. زد بيد؟ لا سلاح باليد. إعلان مدفوع الثمن. بصراحة المفروض نتغدى سوا اليوم، ما هو حتى وين نتغدى حبوب؟ تشوفون؟ شنو؟ معقولة؟ شنو؟ بدك تشوفون؟ شنو؟ الحبيبات جاية. ناطور بالعجل، ايش تتوقع جابونا هنا؟ شو يريدون من عندنا الفضاء؟ جابونا عين، يعني شلون الفارات البيض يسوي عليهم تجارب؟ انا وياك فارات بيض. اذا تقصد على روحك انا اتفق وياهم ضدك، افتهمت ولا لا؟ بدك تتجاوز علي بالفضاء بالبحري، اليوم امردك مرد وروح. والى مستوى البشري ترديني اقتلهم، والى مستوى البشري ترديني اقتلهم. يقول اذا وصلوا البشريين احنا ارضيين راح يقتلوني. شنو؟ راح يقتلوني. اقول لك انت شايف روحك بالمراية؟ راح يقتلوني. وجهك كانك كتلي. راح يقتلوني. تعال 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 اقتل وياك، تعال. تعال باي الغرفة، تعال. انت جاي قبل؟ لا. يقول راح يقتلوني. لا لا ما اقدر ما اقدر ما اقدر ما اقدر اسوي شيء، ما اقدر ارجوك، لا ما اقدر ما اقدر اسوي شيء ارجوك. يعني شنو؟ تريد تضحي بحبنا؟ الشغلة بيها حب، لا تخاف. راح يقتلوني. لا تفتهم اني راح اتزوج بشري وانا احبك الك. لا تجيبي طار الحب، ما عندنا كلمة حب بهذا القانون، قانون نبتون. كافي، انت تحبني لو لا؟ هبك هبك هبك. لعد لازم نوقف بوجه هذا الزواج. ما يصير، مصلحة الشعب نبتون فوق كل العواء. خلاص الشحن. خلاص، من هاي اللحظة انت بعد ما تشوف خلقتي وبلغ مجلس عمر نبتون انا ما اتزوجك. هبك ما احبك. هبك هبك. دفع البنية وقع هو. قال اقعد طابوقه.